اوقف اوقف بقوري، هذا غير صالح للاطفال. حتى لو كبير وعمرك فوق ال 18 سنة ما يصير تشرب الا علبة واحدة باليوم. قول. صحيح. واذا اريد اربح سيارة شلون؟ هو ابو جنة ضاف تاهو وضاف بيت، شلون اربح؟ تسمع من 1 ل10. اي تربح تاهو. واذا انا حظ ما عندي؟ تسمع 100 وحده منهم تدخل بسرعة على سيارة MP3. ويلي، واذا اريد اربح ايفون 17 برو شلون؟ تسمع 1000 وحده، يعني 1 2 3 4 تربح ايفون 17 برو برتقالي. واذا هذا الفيديو وصل 5 مليون مشاهد ايش راح نربح؟ نربح MG 5. MG 5، السيارة الثانية. وصلوا لنا الفيديو هذا 5 مليون وراح نربح MG 5 سيارتين. سيارتين.